قبل ما تخرجوا تابوناو على la chaîne YouTube، بارطاجيو la vidéo وديروا j'aime، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد سوم تيفي، وما تنساوش تشاركونا عبر مواقع التواصل الاجتماعي.